الشعب، سكنات الشعب والسكنات اللي شاغلينها ناس اللي ما همش هما الاصليين. انا ماشي معاه. شحال؟ الشهر الماضي كنا في 125 ألف، والعدد راه يزداد. العدد النهائي نعطوه لكم. مع الوزير في الترقوي العمومي. عدد ثلاثة مع الوزير.